أهلا وسهلا مرحبا يا خطيب الحرم مرحبا مرحبا يا حبيب العجم مرحبا مرحبا يا خطيب الحرم مرحبا مرحبا يا حبيب العجم مرحبا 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 يا إمام العرب والعجم أنت شيخنا أستاذنا المحترم مرحبا يا إمام العرب والعجم أنت شيخنا أستاذنا المحترم مرحبا مرحبا مہمان اے پیارے مرحبا آنکھوں کے تارے مرحبا امت کے دلارے مرحبا ہم کہتے ہیں سارے مرحبا اے شیخ ہمارے مرحبا اے شیخ ہمارے مرحبا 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 أهلا وسهلا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا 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 مہمان اے پیارے مرحبا آنکھوں کے تارے مرحبا امت کے دلارے مرحبا ہم کہتے ہیں سارے مرحبا اے شیخ ہمارے مرحبا اے شیخ ہمارے مرحبا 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 أهلا وسهلا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا حبيب العجم مرحبا مرحبا يا خطيب الحرم مرحبا مرحبا يا حبيب العجم مرحبا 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 يا إمام العرب والعجم أنت شيخنا أستاذنا المحترم مرحبا يا إمام العرب والعجم أنت شيخنا أستاذنا المحترم مرحبا مرحبا مہمان اے پیارے مرحبا آنکھوں کے تارے مرحبا امت کے دلارے مرحبا ہم کہتے ہیں سارے مرحبا اے شیخ ہمارے مرحبا اے شیخ ہمارے مرحبا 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 أهلا وسهلا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا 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 مرحبا